الأقوال الممتعة أيها الإخوة الكرام، فنسمعها الآن. أوصى الإمام علي رضي الله تعالى عنه ولده الحسن رضي الله عنه فقال له: يا بني، أوصيك بتقوى الله وكلمة الحق في الرضا والغضب. يا بني، من حفر لأخيه بيرا وقع فيها، ومن أعجب برأيه ضل، ومن استغنى بعقله زل، ومن خالط الأنذال حقر، ومن جالس العلماء وقر، والقناع مال لا ينفد، والأدب خير ميراث، وحسن الخلق خير قرين. قال أحد العقلاء: الرجل الكامل يكاد يسترق قلوب الرجال بحلاوة لسانه وحسن بيانه، فحلاوة اللسان وحسن البيان هذا من كمال الرجل يسترق به قلوب الرجال. وقال أحد العقلاء: الاعتراف يزيل الاقتراف. وهناك رسالة وجيزة اسمها تعليم المتعلم، يدرس في الصفوف البدائية، هي للزرنوجي رحمه الله، هو تلميذ صاحب الهداية. هو يقول: لا تسحب الكسلان في حالاته، كم صالح بفساد آخر يفسد، عذو البليد إلى الجليد سريعة، كالجمر يوضع في الرماد يخمد. وفي الحديث الشريف ورد من النبي صلى الله عليه وسلم: من صمت نجا، من سكت سلم. وقال أحد الأولياء: صلاة الليل بهاء النهار. وقال أحد العقلاء: السفر يسفر عن أخلاق الرجال. إذا تريد أن تسفر عن أخلاق أحد فعليك أن تسافر مع أحد، ففي ذاك الوقت يظهر لك ويتبين أخلاقه. قال ابن المقفى: هو يقول في كتاب مخاطر الافتنان بالنساء، هو يقول: اعلم أن من أوقع الأمور في الدين وأنهكها للجسد وأتلفها للمال وأضره بالعقل وأسرعها في ذهاب الجلالة والوقار الغرام بالنساء. ومن البلاء على المغرم بهن أنه لا ينفك يأجم ما عنده تطمح عيناه إلى ما ليس عنده منهن، وإنما النساء أشباه، وما يرى في العيون والقلوب من فضل مجهول. وكذلك هو قال: النساء أشبه من الطعام بالطعام، وما في رحال الناس من الأطعمة أشد تفاضلا وتفاوتا مما في رحالهم من النساء. ومن العجب أن الرجل الذي لا بأس في لبه يرى المرأة من بعيد متلففة في ثيابها فيصور لها في قلبها الحسن والجمال حتى تعلق بها،
نفسه، فتتعلق نفسه بها من غير رؤية ولا خبر، ثم لعله يهجم منها على أقبح القبح وأدم الدمامة، فلا يعيذه ذلك عن أمثالها، ولا يزال مشغوفا بما لم يذق، حتى لو لم يبق في الأرض غير امرأة واحدة لظن أن لا شانا غير شان ما ذاق، وهذا هو الحمق والشقاء. وقال أحد الشعراء: إن الغريب بحيثما حطت ركائبه ذليل، ويد الغريب قصيرة ولسانه أبدا كليل، وتراه حيث رأيته أبدا وليس له خليل، والناس ينظر بعضهم بعضا وناسره قليل.